نقول مفيش حاجة، مانيش عايزة خلاص حاجة ولا محتاجة انا حاجة، ولو عايزة حقيقي صحيح حاجة ما خليتوليش ولا حاجة. عموما بصوا في حاجة هقولها بس محتاجة عقول تفهم، ولو حاجة ماهيش مفهومة او حاجة نفسرها بكام حاجة، نوضحها بكام حاجة، وهي حاجة مع حاجة هتظهر وتبان لنا حاجة. وانا ما بخافش من حاجة، مانيش مسنودة ولا حاجة، لكن ما بخافش من حاجة. لكن فرضا لو هقول حاجة هيحصل ايه؟ ولا حاجة. هيعملوا ايه؟ ولا حاجة. وبعد الشر بعد الشر لو واحد من القاعدين من السامعين من الضالين فهم حاجة هيعملوا ايه؟ اكيد برضو ولا حاجة. فنتوكل على الستار لوجه الله نقول حاجة. في ناس بتعيش عشان، وناس بتموت عشان، وناس بتموت على الحاجة، وناس تديلك الحاجة وتبقى ليها محتاجة، وناس تديلك الحاجة تاخد قدامها 100 حاجة، وناس تكبر تكون حاجة، وناس تصغر عشان حاجة، وناس منظر ومش، وتلقى كبير حرس ونفير عليه منظر وهو جبان وشيخ منصر ولا يبانش عليه حاجة. كلام يا خلقي فيه حاجة لحد دلوقتي؟ فيه حاجة؟ كلام عادي وبسيط جدا ولا فشي ولا حاجة. ما انا ما اقدرش اقول حاجة. صحيح نفسي اقول حاجة و100 حاجة، لكن مش قادر اقول حاجة، لاني لو هقول حاجة هيجي ناس بتوع حاجة وياخدوني ورا الحاجة، وهو لو سمع حاجة هيعملوها لي 100 حاجة. عموما بصوا لو واحد من القاعدين عايزني ابلغه بحاجة يقول ما يخافش من حاجة. نعم في ايه؟ لا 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 لا، مفيش سرقة ولا تهليب ولا تهريب ولا حاجة. وبتقول ايه؟ لا لا، مصمصوا ايه وخصخصوا ايه، ده كله كلام مفيش حاجة. قضية ايه؟ حرامي ايه ولكح ايه وهرب ايه، شفافية مفيش حاجة. وبتقول ايه؟ لا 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 لا، عيب. وبتقول عشان الوقت عموما بصوا لو واحد عايزني ابلغه بحاجة يقول ما يخافش من حاجة. نعم في ايه؟ لا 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 لا، لا فيه سرقة ولا تهليب ولا تهريب ولا حاجة. نعم في ايه؟ ومصمصوا ايه وخصخصوا ايه، ده كله كلام مفيش حاجة. قضية ايه يا شيخ؟ روح خلاص مفيش حاجة. حرامي ايه ولكح ايه وهربوا ايه، شفافية ومفيش حاجة. وبتقول ايه؟ لا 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 لا، عيب. لا فيه تدليس ولا ترقيص ولا تدبيس ولا حاجة. سماع معهود. انا حاسة ان فيه حاجة. دقيقة سكات لا تبقى احداث. انا حاسة ان فيه حاجة. زمانكم يا خلقي فيه حاجة، ولازمه كام و100 حاجة. ده لو يعني ده كان فيه حاجة. انا عن نفسي مش حاسة ولا بحاجة ولا متضايقة ولا حاجة. سعادتك برضو مش زي مفيش حاجة اهو بيقول مفيش حاجة. جنابك برضو مش زيه وعشان زي مفيش حاجة اهو بيضحك ويقول مفيش حاجة. ما انا قلت لكم الاول مفيش حاجة. عليا النعمة يا اخوانا مفيش حاجة، ورحمة ابويا ويا ابوك على اللي جابوك مفيش حاجة. وعهد الله وعهد الله وعهد الله ما خلونا ولا حاجة. وبقول لك ايه، خلاص خلص وتركش يلا يا اخوانا مفيش